عليك. الا هضرت عليك يجيبها لي ربي. كيف انا نهضر في حنونتي؟ كاين واحد يهضر في روحه. وكنتي يا اختي اللي ما ولدتهاليش اما هاك ديري في قلبي هاك، ربي عالم. يا صبغتي شعرك، ديري تشوفي هكا، ما شاء الله ما شاء الله، راكي كيما العروسة الجديده، عكس ما قالت حنان. شا قالت حنان؟ ما نبغيش، تعرفيني ما نبغيش نجيب الهضرة وندير الهضره، قلبي بيض ونيتي صافيه. لا لا، ولا غير تقولي شا قالت لك. شوفي، البارح تلاقيتي مع حنان عند الحفافه، قالت لي ديك زبيده وكنت تشوفي شعرها كيفاه خرجت la couleur تاعو. قلت لها كيفاه؟ قالت لي خرجت كيما la couleur تاع la diarrhée. شوفي، ماشي انا اللي راني نقول، بصح على حساب ما سمعت راهم يقولوا باللي خديجة بنتك هربت مع صاحبها عندها سمانه. خديجة بنتي؟ خديجة بنتك. خديجه، روحي سلمي على طاطاك. خير طاطاك، مليحه؟ خير بنتي. لاباس؟ راكي الحمد لله، وانت ياك بخير؟ ايه شتي ولا غير يكذبوا. لا لا لا، بالك حلي عينك زيدي تقعدي في الجمايع تاعهم. ايه هذا ال service جديد. جابوه لي في عيد ميلادي. بصحتك بصحتك. ويندبوا يقولوا ما عندناش. ما سمعتكش، عاودي شو قلتي؟ لصقت لي، جيبي لي نشرب الماء. انا ربي ما طانيش اخت، بصح انت يا اختي عوضني بك ربي سبحانه. بصح شوفي، انا اليوم علاه جيتك؟ سمعت واحد الهضرة يا اختي، ما نعرف نقول لك، ما نعرف ما نقول لكش، وما نعرف الا صح ولا لا. قالوا شافوكم جرجرة عبدقه ودياتو دار لك السكنة على اسمك. يا ودي ما زلنا كارين. ايه شتي، ايه معليش معليش، ان شاء الله تولي في اسمك. علاه لا لا، كاين كاش حاجة بعيدة على ربي.